Bounds. شلونكم شباب؟ شلون صحتكم؟ جبت لكم فيديو جديد، Clash Royale، تحديث الجديد. هسه نروح على السفينة، راح نجي قرية بالليل ليلية، يعني بس ليلي هنا. هسه اذا تريدون تهجمون، يعني شو تسوون؟ تروحون على الهجوم، تسوون بحث. هسه راح نجي خصم شوية قوة، هذا منا دوسة تحول على بربري، أحسن شي بربري وأرخص. هسه راح نجيب لنا عبرة منا archer. إذا ترقيهم level 2 archer راح يختفون. أخذت تدمير 30%. أخذت 40% تدمير. خل نشوفه ايش قد أخذ مني. إذا ما أخذ أنا تدمير أكثر منه بالمية راح يعطوني موارد، وإذا هو أكثر مني بشوف. تعادل 40 40. إذا هو 50 وأنا 40 راح أخسر المباراة، يعني هو يخصم. هسه هذا هاجم علي، ندخل شلون هجم علي أريكي. حطوا الدفاعات بالنص على مود ما يكتلون دفاعات قبل البربرية. سوى نفس التدمير اللي حط مني. خلينا نطلع، وخلينا نشوف الجنود بالتحديث الجديد. قرية الإيريا أول archer، لا minion مشى. بعد المفجر مستوى 1، تنين صغير، عربة المدفع، ساحرة الليل، منطاد اسقاط، بيكا الخارق. أول مرة أشوف بيكا كهرباء بيها. هسه نروح نهجم، بس خلي نطلع بالجواهر. وضافوا بس تسوى هاي شوية قرية صعبة، راح نسوي إن شاء الله نفوز عليه. حتى راوكم شلون ناخذ كؤوس عادي. إذا هو نفوز عليه خلينا نرى، بس هي حطوا التحديث على مود متحضر بذيك القرية بالنهار، مو تحضر بيها، تجي لهاي تلعب بيها على ما يكمل الجيش. هسه هم 40% نفس الشيء. يعني مثلا جد أخذ. أوه، أنا فزت عليه. شوف التدمير هو 20، هسه أنا حصلت، 27 كاس، بس ما يعطوني موارد، لأن جوا مكتوبة هنا فزت بكل الغنيمة تحت يوم سيتوفر المزيد خلال 21 ساعة و9 دقائق. صيحة تمام. وأكو شيء حلو بهذا التحديث، يدوس مستخرجات قبل واحد واحد يدوسه، هسه بس يدوس مستخرج كلها راح تصير. هسه هذا الشيء.